يلا انت الاول، بدا بك، يلا اش بغيت. تحية نضاليه. الله يحفظك، اللي بغى استجواب احنا معاه. بسم الله، السلام عليكم، الاخ حيدر سعيد. غير. كاتب محلي مولاي عبد الله. كنشكروا بعدا الجريدة ديالكم الالكترونية على هذه التغطيه، وكنشكروا السي الصحفي تاعنا، وكنشكروا. حنا اليوم درنا هذا الاجتماع باش ناسسوا ان شاء الله واحد المكتب اقليمي، مكتب اقليمي، ومنها غنطرحوا المشاكل اللي كيتخبط فيها القطاع، منها مشكل ديال سيارة الاجرة اللي واحد القرار اللي كان طبقو السيد العامل ان شاء الله، كان دار ديال fourrière. كما كنقولوا حنا، ملي كيريكولي شي طاكسي كيدخلوا ال fourrière. كاين واحد القرار عاملي، اللي ريكولا كيدخل 15 يوم. حنا هذا القرار مرحبا به، ولكن اللي كيضرنا هو السائق كيتعتقل، كيتم اعتقاله وكيتم الحجز ديال السيارة رغم عندها اوراقها وعندها هذا، كيتهز في السيارة الجر، وهذا ما كان ما مقبولش، هذا ما قبلناش، وهذا علاش جمعوا الاخوان وضروا. شكرا. الطاف داخل لازارة كيهز في البلايص، ما كاينش اللي يهضر، لا ما كاينش اللي يهضر والو، ما يحركوش ساكن. نتوما كتعيشوا مشاكل يومية في هاد؟ مشاكل يومية طول السنه، يوميا يوميا نفس المشاكل، الهضرة اللي كنقولوا ونعاودوا نقولوا ونعاودوا نقولوا ونعاودوا نقولوا دائما. واش تكرار. خارج تراب جماعة ابي، تراب جماعة مولاي عبد الله والمدار الحضاري، ولا غير ولا؟ بجميع، بالمدار القروي والحضاري. مشاكل كاينه في المجال الحضاري والقروي، جوج المجالات جوج نفس المشاكل اللي كيتخبط فيها قطاع الطاكسيات. ما كاينش تنظيم، ما كاينش؟ ما كاينش تنظيم والو، اي باب كندقوه كيعطيوك الحوار كيتسد، ما كاين حتى شي حاجه. ما كيعاودوش يناقشوا معكم؟ لا والو، ما كاينش ناقش، الحلول ما كايناش. ودابا الحل الوحيد بين غتتجهوا فين، غتتجهوا فين غتمشيو؟ غنتجهوا للمقر في البلديه، غنمشيو للبلديه، غنعاودوا لهم المشاكل ديالنا، نشوفوا ثاني شنو هي الحلول اللي غيديروا معنا. كان شي حلول، ما كانش غنوقفوا الطاكسيات هنايا، نعطيو ال grève مواليم ونمشيو نوقفوا ولا نمشيو نتشبكروا ولا نمشيو نديروا شي حاجه. هذا هو الحل الاخير اللي كاين. بالنسبة للشيفور ديال الطاكسي راه مدلول بصفة نهائية بهذا المعنى، مدلول، ما كاينش لا عناية لا والو بالنسبة للسائق ديال الطاكسي بصفة نهائية. ما كاين لا تعويضات وخيمات؟ لا تعويضات لا والو، كاين شي حاجة اللي ما كاينش اللي كيديها فيه، ما لا كاينش. والو، ما كاينش اللي كيتسوقوا كاع، كيتسوقوا ملي كيريكولي كيهزوا كيعتقلوا، والطوموبيل كتمشي لل dépannage 8 ايام رغم الطوموبيل. كيتهزوا كيتمونط وكيمشي في شي يقول ليه. رغم الطوموبيل كتوفر على جميع الوثائق ديالها وكيهزوها في ال dépannage، راه ما كايناش في شي مدينة في المغرب كامل. لانه القانون سمعت تمنع بانه سيارة الجر تمنع دابا حاليا في المغرب. الا في مدينة جديده. الا في المدينة المدينة الجديدة. الجديدة ما ممنوعش فيها، كيديروا القوانين اللي بغاو هما، الناس المسؤولين كيديروا القوانين في هذا الطفل اللي بغاو هما، اما باش يطبقوا القانون اللي كاين راه ما كاينش.